السلام عليكم بنات، صباح الخير عليكم. تنتمنى تكونوا اون فورم وتما كتشاهدوا لا فيديو ديال اليوم. فيديو جديد نتمنى يعجبكم وتستافدوا منه، ومرحبا بكم في قناه يوميه جنات. الفيديو ديال اليوم البنات هو خاص على لاسبيراتور اللي عندي اللي كنستعمل. هو اجابه على واحد السؤال ديال واحد المتتبعه اللي خلاتو لي وقالت لي بانني واقفه على اسبيراتور باش تشريها، وانا شاركت معاها هاد لاسبيراتور ديالي لان ديجا شافتها عندي في شي فيديو. فوالا انا شاريه هادي لاسبيراتور بوش، يعني هادي تكون شي 5 سنين ولا 4 سنين وانا كنستعملها. الله يعمرها سلعه، يعني صحيحه كما تنقولوا بلاندي، وان بليس دو سا راها برو سيلونس، يعني بروفيسيونيل في النهار ما تديرش شي صداع يعني بزاف. وهانتوما كتشوفوا راني كنجربها ديجا في يدي، يعني كتسف اي حاجه ما تتخلي حتى شي غبره ولا شي حاجه في الارض لاصقه. فوالا هادو بالنسبه لي زاكسيسوار ديالها، فيها بزاف ديال لي زاكسيسوار. بهاد الاولى هادي عندي منها زوج، يعني هادي مازال عندي جديده ما عمرني ولا استعملتها. تنستعملها هادي البنات بزاف للريدويات ولا هكا الطابيات، تجيني خفيفه يعني حتى في الاستعمال ديالها خفيفه. هذه البنات اللي نوريكم دابا تنستعملها بزاف في لي ماتلا الفوتويات. هذه الكبيره البنات اللي ديال لو سول ولا الباركي ولا ديال لي تابي، يعني رائعه البنات. حتى هذه تنستعملها قليل، يعني ما تنجبدهاش بزاف، يعني لي زاكسيسوار ديالها مخبعاهم ومخلياهم. تنستعمل غير هذيك اللي وريتكم في الاول. فوالا فيها هاد الروايد، يعني تتسهل باش تكوني تخدميها في لو سول ولا في الباركي، تتسهل عليك بالاستعمال ديالها. فيها هاد الشيته هادي اللي تيخرجوها كسنينات، هادي كنستعملها بزاف في لي طابي، ولا بغيت نستعملها في لو سول تندخلهم تنكليكي غير على هذيك. فوالا هانتوما كتشوفوا، يعني راه الفيديو توضيحي لهاد لاسبيراتور. وفي الحقيقه ما عندي ما نقول، الله يعمرها سلعه، عمرها ما خسرات ولا وقفات. هاد الاكسسوار تنستعملو في ليكوان ديال الفوتويات ولا في ديال الشراجم، هذيك السكه ديال الشراجم حتى هو زويون. فوالا هذا في واحد الاكسسوار تيتعلق في الحديده ديال الاسبيراتور. وفوالا هذه هي الاسبيراتور بوش سيلانسيو، يعني رائعه. فيها بثلاثه ديال الدرجات، وحده ديال مينيموم يعني تتكون قليله كنستعملها في الليل، وحده ديال لي تابي وديال لي ريدو. فوالا فيها 3 ديال لي دوغري. فوالا هذا الكاس البنات ديال الفلتر، فوالا على هذا الشكل هذا تيكون. انا كنغسل غير هذاك الكاس، وواحد لاكسيسوار تيكون داخل. اما الفلتر اما تيديه راجلي عند دوك ديال لافاج ديال الطوموبيلات تيضربوه بالبيستولي، ولا كنحاول نمسحو هكا بون بروس اللي كتكون ناشفه ما فازكاش. وهنا غنوريكم الطريقه. ودابا غادي تشوفوا الطريقه كيفاش كنستعمل لي زاكسيسوار ديالها. والثمن ديالها البنات يبقى منحصر ما بين 2700 و 2800 درهم، يعني الثمن ديالها بالنسبه للفعاليه ديالها والمساعده ديالها راها رخيصه. والمكان التخزين البنات يبقى البلاكار هو احسن مكان للتخزين. بالنسبه لي البنات انا هاد لاسبيراتور راها افيكاس وبروفيسيونيل 100%، يعني تنصحكم بها. بالنسبه هذا هو الفلتر ديالها البنات، نتوما كتشوفوا راه انا ديجا راه كنت عاد غسلتها، يعني ما مجموعش فيها بزاف ديال الغبره. فوالا تنغسلوا غير هذا الكاس الاول، وهذا الكاس الثاني اللي تيكون مغطي هذا الفلتر، هذا هو الفلتر البنات.
يعني تندي غير عند هذاك مول لافاج ديال الطوموبيلات، هو اللي تيدير له داك البيستولي وتهزوا الغبره كامله منه. بغيت نشارك معكم كذلك البنات هذا لو برودوي ديال الماعن غزال، يعني انا جربته، راه تيدير كي العسل، عسل كونسونطري. وهكا تيستي ديرماتولوجيكمون، يعني مزيان لليدين، يعني ما تخافيش على يدياتك. ولكن تنصحكم باش تعملوا ليغات. انا كما تلاحظوا البنات كنت ديما كنستعمل ليغات، ولكن هذا النهار هذا راه ما بقاوليش. فوالا هانتوما كيفاش داير بحال العسيله. وغادي ندوزو دابا باش نغسلوا هاد لي زاكسيسوار، هاد الفلتر، هذا ماشي الفلتر، هاد الكاس ديال الفلتر. فوالا تندوز عليه فاسيلمون باي برودوي عندكم، ما عندوش شي برودوي مخصص. فوالا غادي ندوز عليه ونشلو وغادي نمسحو. ومن الاحسن البنات فاش تغسلوه ما تستعملوش ديك الساعه، ديروه في شي شريجم ولا مع قدام الشميشه هكا الا كان النهار مشمش حتى يبس مزيان، عاد تستعملوه. لان الا استعملته هو فاسك الغبره كتلصق فيه تترجع ديرها بحال الغيس، وصعيب باش يتغسل لكم. يعني هادو من النصائح اللي خصكم تاخذوها بعين الاعتبار باش ما توقع لكمش هكا يخسر لكم فيلتر ولا الكاس يتوسخ بزاف ويجيكم صعيب باش تغسلوه. وبالنسبه للفلتر البنات هانتوما كتشوفوا تنستعملوا هاد لابروس هادي دايرها له مخصوصه غير ليه، ديما تنخليها يابسه فاش تنكون غنستعملها. فوالا وتنمسحو غير شويه هكا الا ما كانش عندي الوقت باش نمشي نديه لشي واحد اللي غادي نيطواييه. فوالا هانتوما كتشوفوا ما تيطيحش منه بزاف ديال الغبره. وتنمسح دوك الجنيبات وما تنقيسوش بالماء، هذا هو الاساس، ما تنقيسوش بالماء باش ما يخسرش. ودابا البنات من بعد ما ساليت الغسيل ديال الكاس ديال الفلتر، داك المنتوج الرائع، يعني خديته في مرجان ب 24 درهم، يعني تيزول لي دم ما تيبقاش. ودابا غسلت هذا الكويس غنديرو في الشريجم ينشف. وغادي ندوز باش نجاوب واحد المتتبعه على غرفه الجلوس. يعني سولتني بشحال تقامت عليا المتر. انا هاد الغرفه صوبتها ب 800 درهم للمتر، على حساب النوع ديال البونج وعلى حساب النوع ديال الخشب اللي كتستعمليه، يعني راه كل طابيسري والثمن ديالو. تنتمنى من الله الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم، وما تنساونيش من لايك والاشتراك.